كنا ديما les problèmes، واليوم تسمع الكلام ما بين الجيران. النية غابت من زمان، تبدل حال الإنسان في من يدي الأمان. الحاج الأخضر دايما يهضر مع ولاده، ديما يدبر باه يعيشوا في الأمان. يا عمارة فيها سوسة تعرف غير العسا يا تشعل النيران. الحاج الأخضر مول العمارة دلو عليه الهدارة. السي الأخضر مول العمارة دلو عليه الهدارة. سي الأخضر زير اللعب زير، يا غير العين والنميمة قابلينهم ديما ديما تلقاهم في كل مكان. السي الأخضر جاي موسوس هذاك ما يحوس باين باش في الجيران. يا كيما كان الحال هادي ماشي محال بس في القلوب، لازم علينا نديرو اللي علينا ونعيشو في الهنا. الحاج الأخضر مول العمارة دلو عليه الهدارة. السي الأخضر مول العمارة دلو عليه الهدارة. صباح الخير حنان. صباح الخير فريدة. واش راكي لاباس؟ وانتي؟ الحمد لله. الحمد لله. يعطيك الصحة. غير انت اللي قلبك ياكلك على هاد ال bâtiment. نقول لك لو كان ماشي بابا والله ما تحروالي فيهم. قولي لي، قريب ناكلوا الكاطو، قريب عرس. في حياتك هذاك واش حصني يا ودي اللي زهرو ميت ميت غير خليك. Mais c'est normal، حتى انت قاعدة غالقه روحك غير في الدار، خرجي شوية شوفي الناس. واش تحبيني نخرج مع الشومبيت تاع بابا؟ ايوا يضل عند الباب يعس الطالع والهابط، كيفاش تحبيني نخرج معاه؟ ما هذوك العترس تاع خاوتي. ايه خليني حم باباك. J'ai une idée. Bon شوفي، انا عندي وحده صاحبتي على بالك دركا sur internet، y a des mariages sur internet، راكي تشوفيها في التلفزيون. على بالي نعرفهم. Voilà، donc انا صاحبتي دارت annonce في التلفزيون، راهي مزوجه راهي لاباس بها. زعما كاينه منها؟ Mais bien sûr كاينه منها. واش رايك لو كان ندير التصويره ديالك وندير une annonce تاع mariage هكذا sur internet؟ تعودتي نروح للسيبر، هذاك واش خصني. Bon ندبر عليك، واش ديري une photo وكامل renseignements تاعك هكذا وديريهم لي في برية وحطيهم لي تحت الباب وانا ندبر راسي. وشوفي نقول لك حاجة، انا ماذا بيا هاد البرية نعطيها لك في يدك، ما يشوفها لا راجلك ولا بابا ولا يسمع بها واحد. D'accord، c'est pas un problème. بصح شوفي في l'annonce انا ندير la photo ديالك، ندير les coordonnées، ومن تحت ندير بلي عندك appartement parce que c'est important هكذايا. Et en plus هايلك في العمارة هذه الحاج عنده برطمه فارغة. يا ودي ما يخصو والو بابا. بيني وبينك بالك تقولي لي حاج. انت مهبوله تعرفي. على خير، يعطيك الصحة. سلامة. سلامة. صباح الخير بنتي، بعتك تكون سي صحين ولا ديار تاع الناس؟ لا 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 لا، قالت لي صباح الخير جازت هذا ما صباح كان. الخير هذه قاعد نقصر معاك ولا تكنس معاك؟ قالت لي واش راكي بابا؟ والله والو هذا ما سمعيناش بزاف هذه، راهي دير الفوضى في الراس على بالك. فهميش على بالي على بالي. ايوا انت راك شموع تطلع والله، هاتي هنا راك رايحة تباتي هنا، هذه كنسه دقيقة قعدتي عام. ادخلوا والله غير نكنس لك الافكار الخبيثة اللي في راسك. راني رايحة ما كنتش. امشي هي هذيك هذيك برافو. قادريش ديري لي مشاكل هنايا. هلا يا نسرين، هلا هلا. قلت نسييها بالانترنت بالك يفتحها عليا ربي نتزوج ونتهنى منكم كاع كيما راكم. انت واقيلا هبلتي، تشاري باسمك واسم باباك في الانترنت. وشكون راح يقول له؟ ياك هاد الحكاية بيني وبينك علاه حتى تسمعيه؟ صح دوك دارت l'annonce ولا مازال؟ انا عطيت لها la photo، عطيت لها les renseignements، تكون نشرتها في الانترنت. لو كان جيتي ليا من الاول يا اختي العزيزة نقول لك خطيك، دوك طفرت بالك برك بابا يسمع. نقول لك حاجة، لو كان تسكري فمك انتيا حتى واحد ما يسمع، surtout راجلك. انا نروح دوك عمره والسنة فيا، ادعي ربي برك ربي يستر هذا ما كان يا حنان. واش تي وين تروحي تنسي روحكم؟ راحت برك شفت حنان هذا ما كان. على خير، كش ما صرا في دار الحاج؟ والو. زعما ما نعرفكش يا هدري بارك الله، حنا بيناتنا سرار. شوف يا عمر، انا ديما نحكي لك تروح تعاود الهضرة لبابا، وهذه بدات ما لازمش يسمعها. سما دوك وليت براني انا، سما دوك ما فياش خير انايا. ديري في بالك بلي الحاجة اللي تقيس داركم تسبق فيا انا الاول، بصح كثر خيرك، هذا واش نستاهل انا. لا لا عمر، شوف، حاليا برك راحت عند الصحفية قالت لها بلي ديري لي annonce في الانترنت، كش ما ربي يجيب لها مكتوب، هذا ما كان. سما بنتي الحاج الاخضر راهي في الانترنت؟ ايه. مليح. وش بيك؟ والو سيدي والو، الله يسهل، انا ان شاء الله يجعل لها ربي مكتوب وتروح لها، انا الله يسهل، الله يسهل. ان شاء الله، ان شاء الله. اما لا شوف، انا نروح نكمل الفطور، بصح رد بالك ورد بالك تلحق هاد الهضرة لبابا، راك عارف واش يصرى. واش دخلني انا؟ الله يسهل. الانترنت، يو يو، الشربة كثرينها الحرور، راهي رايحة تتحرحر على باباك. السلام عليكم. السلام. ما تعرفش يسكن الحاج الاخضر؟ هنا يسكن الحاج. صح. السلام عليكم. وعليكم السلام. الحاج الاخضر هنا؟ راه هنا، شكون انت؟ الحاج ازرق. واش حق عنده؟ جيت نخطب. تخطب؟ نعم. السلام عليكم. وعليكم السلام. على سيادنا. السلام عليكم. على المؤمنين يا صاحبي، اش العالم؟ جيتوا معاه واقف؟ اجي، انا جيت وحدي يا وليدي وجيت نخطب. تخطب؟ يا سيدي. انا ثانية. ثانية. السلام عليكم. وعليكم السلام. سلامة، سمحني بارك، السلام عليكم. قول لي اللي يقولوا حاج الخضر شكون اللي هنا؟ يسكن هنا. ايا bien، قول له سعيد. جيت تخطب؟ Non non، جيت نتزوج. تتزوج؟ اجي يا وليدي، تاجا. استنى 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 استنى، ما تبوجيوش. دوك يشوفني يقول لي هاد الطفلة. تجي غير انا اللي نجي يا وليدي. اذا عطاها لك الدور الطبيب يدير له les visites تاع المخ نتاعو البينا الفوضى ويزوجني. على حالتك الزينة وليدي، دارك المطرق نتاع العرق هذاك نتاع السواق هذاك نتاع انا نتاع ازرق. دير والو. ندير والو، عمك الخضر هو اللي يقول لي. شيخ، واش هم جاو يحوسوا عليك ربعه. راه طافي على بها، ما شفتهمش، شكون هذو؟ ما فهمت والو انا، جا الاول، deuxième، troisième، راهم يقولوا كاع جينا نخطبوا. في اختك ولا؟ هذيك هي. اي مبروك علينا، روح دخلهم اسيدي قبل ما يروح. جيبهم كاع بالربعه. يدخل بالواحد اسيدي. يا نهار مبروك، راني فرحان، جاو البنت كنت نستنى فيها من زمان. يخ نهار مبارك اليوم، ان شاء الله ربي يجيب لها ربي مكتوبها برك وخلاص، هذا مك. هاو الاول. السلام عليكم. اهلا، واش راك؟ خير. لاباس؟ قرب قرب. قرب لك خير، واش راكم؟ واش راك؟ بخير؟ الحمد لله. صحة بخير. والله غير لاباس على خير. خير ما جابك يا سيدي. جينا نخطبوا ان شاء الله في الطفله. الله يبارك. يبارك. وخوي خدام؟ خدام. خدام عند الدولة ولا عند روحك؟ لا لا، خدام عند روحي في الفلاحه، عندي تراكتور والطوموبيل، السكنة الحمد لله رب العالمين. السكنة ثاني عندك؟ السكنة كاينه. شوف، السكنة والخدمة هما أساس الزواج. لا لا، الحمد لله. وميمتك حية وبيك العجوز حيه والشيخ ميت. الله يرحمه، الله يرحمه. وقداه في عمرك خويا؟ 50. 50؟ 50. وش قاعدك درك باه تزوجت؟ لا لا، تزوجت زوج خطرات، الاولى ما قعدتش بزاف وراحت، والثانية قعدت ايام عندي وما ديك دوستنا وياها ديتها لدارهم. رحت نجي فيها هذيك كلمة كلمة تجيب كلمة مع بويا، دوستنا وياها ضربت وجيت هابط. ضربت نسيبك؟ ايه. سفيان، oui. اروح عندي السيد برا، اروح عندك تليفون يا اخي؟ عندي تليفون. دوك نسجلوا التليفون تاعك ونعيطوا لك ان شاء الله. ان شاء الله. هكذا دوك نشوف الله. صح. ضرب نسيبك وجاي لي انايا، ان شاء الله تضربني انا ثاني. هاو ال deuxième. آه مرحبا. علاش سيدي؟ هلا. واش راك؟ نحي نواظرك، راك في الدار، نحي نحي. يا سيدي. تفضل تفضل، مرحبا الله بك. يسلمك. واش راكم؟ اش الحالة؟ دعوة هي لاباس. يا ربي لك الحمد، الحمد لله. الحمد لله، الحمد الحمد لله. خير ما جابك يا سيدي. ايوا سيدي، بعدا قال لك ما خسر مالو ما مشى للمطار، لا بنت عمو وجابها لمو. الله يبارك. واش جيت قاصد ديك البنية لا تعطيهاني. ان شاء الله تكون من نصيبك. ان شاء الله يا ربي. والحمد لله، يعني راك خدام، لاباس عليك. فهمتي والو كاع، بعدا تشوفها سيدي الحاج، هاد الفريس هادي والو عمرها ما خدمت كاع والو كاع. لا. ايوا سيدي، كانت عندي بعدا ديك المازدا، ايوا مشيت بعتها وراني قاعد هكذا، حيت انا المازوزي في الدار. ايوا الوالد تاعي هو اللي يصرف عليا، هو اللي ربحت، بويك يخدم عليك بابا بابا وحاب تتزوج. ايوا قلت انا بعدا نبدلو هذاك كيقولوا عندكم ساعة بساعه. نقول لك حاجه، راك مقصر في روحك، فريسة كيما هذه راك مخليها rodage. يا سيدي. لا خدمة لا والو، اسمح لي، خدمة راهي مليحه، عباده. خدمني انت عندك بعدا وراني نبداو. هاو عندي نسيبي déjà، راه عندي واحد راه كيما انت، لا خدمة لا والو، زوجته بالطفله وراني حاصل به لهنا، هاو ساكن عندي، نخرجه هو ونجيب كتاب. يا سيدي خرجوا شحتو وراني انا هنا. سفيان. Oui. ادي عمك لهيه، رفد عليه كلش ونعيطوا لك ان شاء الله تجي تشرب عندنا تاي. تفضل. والله جات هذيك كلام. سفيان. ولا سيدي. هيا ان شاء الله. الله عليك. يكون مكتوب. بقى على خير. سلام سيدي. إيه ددا جايني من السحاري من هي هنا ويسكن عندي ونخلص نزيد انا ندير مشاكل لروحي، حتى هو عمر نقدر له تو نقدر لك تتليح ليا تكون. السلام عليكم. هلا. كي راك حاج؟ تفضل. بس. خير ما جابك سيدي. غير خير غير خير ان شاء الله. جاي نخطب الحاج وان شاء الله ما تردنيش. الزواج هذا عنده قواعد وشروط يا وليدي، اولها الخدمة يا وليدي. خدام؟ الخدمة. واش؟ الخدمة غير ما تجبدليش عليها الحاج. تحبهاش؟ ماشي ما نحبهاش، هي ما تحبنيش. جيب نهاري journée تاعي نبزنز وكاع. ال sport راني نضل نجري في السطاد ما نحبش كاع. تجري سالك ولا هكذاك؟ ما سالك ما والو، سالك الروحي، sport الروحي، champion الروحي انا. هكذاك برك يا وليدي. هذا ما كان. والسكنه عندك؟ السكنة عندي بصح راني كاري. كاري وغاليه غالية غالية بزاف كاع. وان شاء الله من نجي نسطالي عندك هنايا نجيب شيبانيه والمراة راني هنا وانت تدبر راسك. شما وليدي ماك خدام ما والو، جاي معول تسكن عندي هنا ونكري لك انا وتجيب امك وتحط المراة وانت تروح. واه نروح naviguer شوية. ما تسكنش الفوق عالي الدوخ واقيلا. لا لا خطر لي غير ال premier هنا، غير ال premier. انا راهي عندي ال rez-de-chaussée انا نخرج انا ليه راني قاعد انا في الدنيا هذه. كلمة زينة. راني زيادة. سفيان. Oui. شوف مع السيد تليفون، عندك تليفون يا اخي؟ عندي تليفون، عندي عندي l'adresse، عندي كلشي. نعيطوا لكم بعد شهر. صحيت. روح وليدي روح. تر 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 ذيك الرجالة هو ما على بالوش يجري هذا déjà لو كان يصير لي معاك مشكل وتهرب ما نحكمكش انا. ها بوي. واش؟ واش؟ ما كان والو بنتي. ما كان حتى واحد يصلح. واحد ما يصلح بنتي، كل رايحين فيها. كيف بوي في ثلاثة ما صلحوش؟ يا والله والو، وكل مزاليط وتاع profitage وجاييني affaire. حبي ربي يعيشك، شوف واحد من ولا من صلحك وخرج لي واحد مليح. يا بنتي نحب لك صلاحك ما عندي ما نصلح، déjà عمر بزاف عليا، نقول لك الصح راني حاصل فيه. دوك شوف هذا اللي جاكش ما يجيب ربي ان شاء الله. لا اختي عندها زهر زوجت وانا لا لا يا بوي. ان شاء الله هاو مازال واحد ربي مازال المكتوب. سيدي اليوم راني حاير، بصح نقول لك حاجة، في النهار جاو كل راني ضايق، واش الحكاية هذه؟ إيه طموهم على نهار واحد وجاو. ان شاء الله روحي بنتي دوك نشوفوا. ما عليا يا بوي. او جا واحد جديد. السلام عليكم. سلام، واش راك وليدي؟ قرب ادخل. ريح ريح. مرحبا بك. يعطيك الصحة كي قلت لنا مرحبا بكم. خير ما جابك، مرحبا بك وليدي. جيت على جال الخير تاعكم اللي قلتو يعني زوجوني. واش سماك الله؟ انا عطوني سعيد. ايوا. ومعنا بيناتنا عيطني مزيان normal. لا لا السعيد مليح، خليها السعيد. مزيان تاني ملاوح. خدام وليدي. إذا كتب ربي ان شاء الله مازال ما بديت نخدم. ومعنا في الشهر تاعنا ديروا لنا l'usine. هاد l'usine يعني مازال ما بناوه، معنا كيما نقولوا حنا شغل شدوا ال dossier تاع الناس. Et parmi les premiers انا يعني ال directeur قال لي غير ن commencer نعيط لك. الله الله. نخلصوا يسلكوني بيا. خدمت من قبل؟ وين تخدم؟ حنا في الشهر تاعنا يعني ما نخدموش، كي يطلع ربي النهار نتبعوا الضليله، الصباح نقعدوا منا في الظل، après كي تجيني السمش منا نتبعوا الظل، يعني نخدموا قاعدين. مليحة مليحة في الدشره، مليحة كي تعود تتبع الظل، مليح الظل، تبع الظل من كي راهي خدمة كبيرة تبع الظل، اروح وتبع الظل ولا؟ ها خدمة كبيرة هذه. وميمتك وبيك حيين؟ العام اللي فات كانوا معايا، ومن هذا العام الله يرحمهم. المهم انت السكنة عندك؟ يعني normalement تحكي على تسعة. حنا الدشره تاعنا كبيرة. دار باب ومفتاح وما عندكش؟ ما عنديش والو. ما عنديش انا يعني كي كنت هكذا مع دارنا برا ما عنديش. واش نقول لك يا وليدي، على بالك باللي انت حياتك راهي ما كانش. ما نكذبش عليك يا خالي، كيما دوك زعما كتب ربي تعطيني طفله بنتك هذه تزوجني، يعني يقولها ما عندهاش عجوزه الدار بلا عندها والو، ما عندها لا دواس لا والو. شوف يا وليدي عجبني فيك حاجة برك، هو الاسم تاعك سعيد. امك سعيد هنا ان شاء الله tout va bien. الله يبارك الله يبارك. معنا الناس اللي يعرفوني يعطوني سعيد tout va bien. حب واحد فحل. هنا كي تقول لي فحال فحال، يعني لو كان تجيو نسكن في الدار نتاعنا تقول لهم يعني سعيد، يقول لك شكون الفحل؟ يعني باين غير انا. راجل عنده النيف. اللهم صل على النبي، راك تشوفني فيه استعمر وتشي. نحب انا نسيبي يعود حاضر معايا كي نقول له اوقف يوقف. نوقف. يوقف نوقف لك في الدار برا وين تبغي نوقف. الحمد لله الحمد لله السعيد وليدي، عندك وقفه الله يبارك والله. يا c'est pas donné، راني كيما نقول راني شغل شوية زعما بال classe شوفني راه مdébrouillé، عندي وقفه ونص، انا مدرديك يا خويا. دينا انت عجبتني، بصح نخليك تريح عندي هنا الفوق، نعطيك étage الفوق، عندي واحد ال appartement الفوق، خليك تريح فيها شوية، من بعد ان شاء الله نشوفوها مع الطفل. هاتي الغدا عندكم، شحال كره مدرا الحاج الخضر. سفيان سفيان، oui اروح طلع السعيد الفوق يعطي له ال appartement يريح شوية. ايا تفضل نوض. يعني نبقى عندكم هنا؟ تبقى عندنا. ايه. انا يقول لي بركة خالي، انا كي نبقى هنا نسلك. علاه تسلك؟ وعلى داك السيد كي داخل يقول لي عطيني 20,000. شكون هذا؟ عندي باب وليدك نغا. شكون هذا اللي جاب لي ربي شتو يهضر مع عمر؟ هذاك نسيبي، هذاك راك قبل ما تولي انت نسيبي راه سلك عليك هذاك عمر، عندي معاه قصة وليدي. قولي بركة خالي، كي أدن تاع الفطور قعدوا هنا. تاكل هنا ان شاء الله. هي معناه كتروني الحار، نبغي ناكل الحار. الحار وليدي، نقول لك حاجة، راح تشبع حرور هنايا، كاين غير الحرور عند الحاج الاخضر. هات هذيك خليها هنا، روح الله يصلحك روح. يعطيكم الصحة توا. شيخ راح يسكن معنا. ولا تحوس انا على بالي واش راني ندير، روح روح برك هذه خطياتك تاع كبار، روح روح. بعد وليدي تشوف الحرور كيفاه موسي. ورا ذاك الرجل تاعك بعد بعد. واش السي عمر ما تحشمش؟ دايما المشاكل دايما المشاكل، السيد جاي يخطب على ربي تروح ليه انت تعرف تنحي له 20,000. ريح الحاج ريح، دوك نفهمك. ما نريحش فهمني درك. يا ودي انا الحاج راني خاطيه، قال لي وين يسكن الحاج الاخضر؟ قلت له يسكن هنا، قال لي نسلف لك 20,000. مليحة هذه جاتك سهلة انت. لا انت تاع تبهديل ودايما تاع تبهديل وما تبدلش. يا الحاج اسمح لي الخطرة والله غير خاطيك، والله غير ولادك اللي داروك تبهدي. شكون هذو اللي بهدلوا؟ بنتك حنان راحت للصحفيه قالت لها ديري لي annonce في الانترنت، دارت لها l'annonce باللي انت راه ما عندك الدراهم وعندك الديار ولاباس عليك، هم داروا عليك la chaîne. انت على بالك ولا؟ ما على بالي بوالو بابا. كيف ما على بالكش؟ تما بانيها على راسي الكل. شوف الصحفية نطلع عليها ومن بعد ندير لكم في زوج نقصروا معكم انت وياها. قلت لك تبهدلني معاه، قلت لك بالك عمرك شنو تروح تعاودو هكذا دوكا. لا ما شتيش راح ياكلني والله، و déjà يا اختي انا ما كذبتش، هضرت الصح. عمرك ما سكت. بنتي حبسي درك هنايا، ما تطلعيش حتى تفهميني كلش واش صار. درتي لي تبهدل وجاية طالعه هكذا وزعما ما كان والو. انا على الحاج واش كاين واش صرا؟ تكتبي على الطفلة وتقولي لها الانترنت ومن درتي لي تبهدل. بصح يا الحاج انايا عاونت بنتك. كيفاه تعاونيها؟ درتي لي فضح، شكون قال لك نحوس لها نزوجها؟ تكتبي عليا في الانترنت، لا يعني الطفلة مكتوبها ضرب ضربه واحدة. عشت الناس جاية وزدتي بهدلتيني. قلت لها قلت باللي زعما الحاج الاخضر عنده باطمه وعنده الخير وعنده خاص غير افريقيا ما جاتنيش انا. بصح الحاج انا حبيت نعاونها. كيف قالت لك تكتبي عليا في الانترنت؟ نقول لك حاجة، هذه زعما انت المثقفه ومتعلمه، طفله قاعدة في الدار ما جابلهاش ربي مكتوبها ما جابش، حبيتي تجهلي. هاهم اللي جاو كل واحد ما هو مكتوب، ما في الانترنت مفضوحه. بصح هي الحاج ما نفهمينيش، ما تقولي لي والو، مانيش عاضر معاك، الله يعيشك انت راكي مرختني، روحي بعثي لي راجلك نهضر معاه. صحيح بعثي لي راجلك. صح. كون غير جا زعما فرده تاع تقشير هكذا مانيش عارف كاع كيفاه ماشي. تري لي في تبهدايل انايا. الخير طاطا فريدة. واش من خير واش من خير؟ واش الشيخ راني ديتو شاف الباطمه ومن بعد نديه يحوس. عجبتك يا bien ملاوح يعطيكم الصحيت. وشفت هذيك الدار اللي قلتني قاعدني فيها البحوري فكرتني في البلاد. انا نقول لك ما عجبتنيش فيك حاجة وليدي السعيد، كذبت عليا. انا ندير كذوبات. قلت لي باللي بعثني واحد ومنا وانت ما قلتليش باللي حوست في الانترنت لقيت الطفلة بنتي. انا كنت راح نقول لك après الفطور برك انت يعني تقلقت وكان خليتني نقول لك. انا صاحبي في التجرة تاعنا عندنا سيبار نتاع الكافي، هو اللي دير لي recherches، انا ندير له 5000 نسلك عليه. après الطفلة نتاعك دخلت في الانترنت قال لي طفله تبغي تزوج، درنا coïncidence. خلاص خلاص ما تكسرش على روحك، انا راك عجبتني، كون ما عجبتنيش والله ما نسكت على الانترنت هذه. سفيان ندي حوس به شوية وراك من بعد تولي تفطر نحكوا على الحكاية الاخرى هذيك. الشيخ انا ما عنديش دراهم. انا كانت عندي فهم نديها هذاك اللي قلت لا لا لا، يعني قلت له نسيبي هذا، قلت له نحيتها له غلط برك اسمع له. هاك انت ديه حوس شوية يا اخي. هاي قال لي نديك للساحه تاع شو هذا بغيت بهذا العشرة تاع الألف نشري لكم القلب تاع اللوز. روح يا روح، ومن بعد تولي تفطر. ها نجي نفطر عندكم، ومعنا قولوا لهم يديروني الحار في المروق. ندير لك الحار، روح برك يا وليدي روح، راك تشبع حرور من بعد. الحاج غير خير، واش كاين مع مراد الصغير هذا كاع؟ انت عندك امراة، عندك جمرة بعيد الشر. انت قدام المرة قلت كلتها بها تليح ليها، راهي كلاتني يا صاحبي. ماكش واصل روحك والله، راهي عندك ضربه poteau تحركوا. خبطها خبطها، غمض عينيك واخبط، اضربها هنا للفم، شد النفس واضربها سيدي. سبحان الله. واش دارت لك الحاج؟ هبلتني، دخلتني للدار. قداش المرة قلت لك اضربها؟ تعرف واحد صاحبي ضرب مرته داروا عينيها ما زدت شفته خلاص. روح اضربها سيدي. يوم فرحه. روح فرح عليك، خطره في حياتك دير هذا. روح. واش كاين واش كاين واش كاين؟ عملت عليا انا بعدك باش عملت وانت عملت عليا، ها؟ حتى نحن نتكلم ولا كيفاه؟ والله ما كنت تقول يا باينة. اخبط مليح. خطره يا راجل، مش خطره. هاي الحمد لله، هكذا راك فرحتني يا سيدي. كلاتنا دوك تقعدوا ما شهر. شتا الحاج خضر توصلني؟ هاك وليت فحل، وش بيك دوك وليت راجل. شو كي ندبتني شوف. قلت لك ما عندكش مرارة، ودوك ولا عندك مركلاتك ضربتها مليح. بصح نقول لك دخلتها في بعض، غزيت لها دوك تولي تستعرف بك. ترفد يدك عليا، مازال قشك كاع برا كاع برا. استنى استنى ما يجي الفطار برك، والله ماني طالقك. غزيت لها. والشربه اليوم وين الحاج الاخضر؟ روح روح لامك، روح لامك على روحك وخليها ما تهضرش معاها. روح والله ماني فاطر هنا. روح افطر عند امك، روح طيك منها. وديما ديما les problèmes، كل يوم تسمع الكلام اما بين الجيران. النية غابت مسنان، تبدل حال الانسان في من يدي الامان. الحاج الاخضر دايما يهضر مع ولاده ديما يدبر باه يعيشوا في.